خوتي المغاربه، بغيت نسولكم وجاوبوني، شكون اللي قرب، واش امريكا ولا الرباط؟ لان كان كاس افريقيا في المغرب، يا عاد عقلتوا لي، كاس افريقيا بدا في المغرب. جميع المؤثرين ما شناهمش في كاس افريقيا، جميع المؤثرين اللي كنشوفهم دابا في امريكا ما شناهمش كيصوروا كاس افريقيا وكيبينوا كاس افريقيا بانها زوينة وكيصوروا داخل الملعب. بزاف فيهم شناهم كيديروا ستوريات في دارهم، بزاف فيهم قال لك عندنا شي شغال، بزاف فيهم شناهم قال لك خدامين عندنا شي projet. دابا ما عندكمش projet. كاين اللي قال لك غالي ال ticket في ال terrain ديال الرباط غالي، دابا ال ticket د امريكا اللي داير 5 المليون رخيص. ما فهمناش وبغيت شي واحد يشرح لنا غير هذا السيد هذا، هذا الشاوني هذا، شناه في كاس افريقيا، شناه خدام مع الكاف وكان بال costume وديما في ال terrain وكان كيصور وكيهضر. هذا الواحد اللي شفتو انايا، اما التباقي ما شفتهمش. دابا في امريكا كاملين كاملين دايرين فيديوهات نهار على نهار، كيحطوا اكثر من 30 فيديو، ونقدروا دابا نحسبوا لهم فيديوهات اللي دارهم على كاس افريقيا ما كاملينش 30 فيديو. ما فهمتش، يمكن امريكا قرب من الرباط. هادشي اللي بغيت نسولكم وجاوبونا، شكون اللي قرب، واش امريكا ولا الرباط؟ ولا حنا تنشوفوا السواعده جاو عندنا داروا علينا فيديوهات وتشهروا على حسابنا، وديالنا كانوا ناعسين، كانوا ناعسين، ولكن دابا راهم فاقوا وراهم في امريكا كيصوروا فيديوهات واعرين واعرين.